السلام عليكم. تذكرون قصة خيمة العرس اللي احترقت في الكويت في منطقة الجهرة، واللي راح ضحيتها 84 شخص، من بينهم نساء وأطفال، بسبة الغيرة من الزوجة الأولى، لأن زوجها تزوج عليها وراحت ولعت في الخيمة، وراحوا هالضحايا الله يرحمهم ويغفر لهم إن شاء الله، وحكم عليها بالإعدام. لكن قبل هالحادثة المشهورة في الكويت هذه حصلت حادثة مشابهة بشكل كبير جدا قبل هالحادثة هذه في قرية القديح، هذه شمال غرب القطيف في المملكة العربية السعودية. شو اللي حصل؟ في سنة 99 يوم الأربعاء كان 1420 هجري، محتفلين بعرس زفاف. العروسة داخلة عند الحريم في خيمة، والرجال عند الرجاجيل ومحتفلين، وكل واحد بصوب. واللي حضروا عرس الحريم أكثر من 500 شخص، نساء وأطفال، من أهالي المعرس والعروسة. المهم شوي تولع النار في الخيمة. عرفت الخيام العادية البيض هذه، لكن كانت كبيرة وكان لها مدخل واحد. ليش ما كان لها أكثر من مدخل؟ لأنها خيمة نساء، فعلشان يعني يسترونهم وكذا يخلون لهم مدخل واحد ومخرج واحد. هذا الموضوع جدا مأساوي. الخيمة لما تولع، واسألوا أهل الخبرة في البر، ترى ما تقعد أكثر من 30 إلى 40 ثانية إلا النار تولع فيها بالكامل. ليش؟ في طبقة دائما تكون على الخيمة، طبقة اللي يسمونها الوبر أو الشعر هذا الخفيف، هذا ينشر النار. أوكي، النار ما تولع فيه، لكن هذا يخلي النار تمشي، ما تحس بثواني إلا النار مولعة من كل صوب في الخيمة، تبدأ عاد تاكل فيها. يعني تنور الخباز هذا، عرفتوا شلون يولع؟ لا إله إلا الله محمد رسول الله، انشبت فيه النار. احذروا يا جماعة، وحنا على بداية الشتاء والناس تخيم، احذروا من هالموضوع هذا، خصوصا الناس اللي تدخل الفحم داخل. المهم ولعت النار، وهل أكثر من 500 شخص داخل الخيمة. الله أكبر. الهلع، أنتم عارفين حلاوة الروح. الحريم تركض، وكل واحدة تدور ولدها. ترى الحريم مشكلتهم شنو؟ ترى في المواقف هذه فعلا الرجل ما يقدر يفكر، ما يقدر يتحكم بأعصابه، فما بالك بالمرأة، وخصوصا عندها أطفال. ومثل ما حصل في خيمة الجهرة اللي احترقت واللي راحوا فيها ضحايا، بدأ التدافع على هالباب هذا. سبحان الله، مثل ما حصل عندنا في الكويت التدافع هذا، في ناس ماتت أصلا من الدهس باب الخيمة وهم يحاولون أن يطلعون، وفي أطفال وفي عجز يطيحون، والناس تصير فوقهم ويتسكر المدخل، لا أحد يطلع ولا أحد يدش، والنار تلتهم بهالناس هذا. يا رب دخيلك. وفي حريم ما تبي تطلع، قاعدة تدور على ولدها، واللي محتاسة في أمها العجوز وتبي تشيلها. وانتم عارفين العرس يلم يعني كبار وصغار من الحريم وأطفال وكذا. اللي بس توفوا في هالحادث هذا 76 شخص. الأمهات المتوفيات، الأمهات 30 مرة، الأمهات المصابات 120 مرة، الأطفال المصابين 32 طفل. ضحايا الحريق هذا شمل 100 أسرة منكوبة. يا رب يسترك. العرس هذا اللي كان مولع ليتاته والأنوار، محتفلين، قعد طول الليل مولع بهالجثث
وحتى ان بعض الجثث ما قدروا يتعرفون عليها. طبعا استنفرت المملكة العربية السعودية بالسيارات الإسعاف، لدرجة أن من كثر المصابين اللي كانوا عندهم أرسلوا تقريبا أكثر من 19 حالة خارج المملكة، كانت حالات مستعجلة مو ملحقين. انترست المستشفيات، تدخل الطيران العمودي، تدخلت، يا الله كانت كارثة بجميع المقاييس، يا رب يسترك. المهم بعطيكم صدمة خفيفة بس. العروس من بين الضحايا، شنو قصتها؟ في كثير من الحريم على طول طلعوا هربوا، لكن في كثير من الحريم وتعرفون مثل هالموقف وعرس وموجودة العروس مسكينة بهالثوب الأبيض، فحاول انه يطلعونها اول وحدة، يبي ينقذونها اول وحدة. ترى ما كان باعتقادهم انها راح يموتون، يعني بيطلعونها علشان يكملون عرس برا، يعني بيطلعونها عشان يعني ما يخترب عرسها، كذي باعتقادهم. اخذوا العروس وحاولوا انه يطلعونها، التفتت العروس ورجعت مرة ثانية الى داخل الخيمة. توقعون يا جماعة ليش؟ علشان تشيل رضيع، هذا الرضيع من جماعتها الظاهر لما كانت قاعدة على الكوشة كانوا حاطين ايامها كذي. فتذكرت رجعت مسكين العروس ولحظات ولا الخيمة طايحة، الخيمة طاحت بنارها على رؤوسها الناس اللي موجودين وتفحموا بالكامل. طبعا في حريم يذكر ان طلعوا وردوا ودخلوا داخل الخيمة وهي مولعة. ليش؟ هذا الصدمة الثانية اعتقد. ها الحريم تعرفون لابسين لبس مال احتفال، يعني شوي لازم يكون مكشوف مني حريم وبينهم. لكن لما صار الحريق واضطروا انه يطلعون برا، انصدموا ان في رجاجيل برا مو جايين بينقذونهم. الحريم علشان يبون يعني ما ينكشف سترهم، ردوا مرة ثانية دخلوا الخيمة، ولا هذا الخيمة طايحة عليهم. هذول من بين الضحايا اللي طلعوا وردوا مرة ثانية الى داخل الخيمة. ربك كاتب سبحان الله، هالأعمار هذه جميعها بيد رب العالمين. انتهت هالقصة وصار عزاء شيء خيالي في مدينة القديح، حتى ان القرى المجاورة للمدينة هذه اللي كان فيها أعراس في نفس الشهر كلهم أجلوا أعراسهم، وانهالت برقيات التعازي من جميع رؤساء دول العالم إلى المملكة العربية السعودية في هذه الفاجعة اللي هزت الوطن العربي بشكل كبير صراحة. يعني كانت هذه أول حادثة، لكن سبحان الله الناس ما تعلم، أو ممكن إن ما وصلنا إحنا يعني هذا الموضوع، ولا كان ما حصل عندنا بعد سنوات من حادثة القديح، حادثة الجهرة اللي فاقت ضحاياها ضحايا القديح. في قصة ذكرناها رقم 24، اللي بيرجع يسمع قصة الجهرة، وراح أحط لكم كذلك مقاطع من موضوع الحريق اللي حصل في القديح في سنة 99 على الانستغرام. وهذه نهاية سالفتنا، وفمان الله، مع السلامة.